وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأولا أنا أحبكم في الله، وأسأل الله جل جلاله أن يرزقنا وإياكم الإخلاص في القول والعمل، وأن ينجينا من الفتن ما ظهر منها وما بطن. وهذا هو الدرس الثاني من صناعة المربى، صناعة المربي. وكما ذكرت قبل أو بعد الصلاة إن ده درس أو لقاء خاص. الناس اللي جاية وحاضرة معانا الدرس ده المفروض إن هو بيعد بأن يكون مربيا. الهدف من هذا اللقاء إيجاد طائفة المربين. احنا بنقول إن طلبة العلم كثيرون والدعاء أكثر، والعلماء موجودون، ولكن المربين قليل. فمحتاجين نوجد أو الدعوة الربانية، المدرسة الربانية محتاجة حاجتين: إيجاد المربي، طائفة المربين، وإيجاد العابد، طائفة العباد. ده الهدف من وجود هذه المدرسة، صناعة الشخصية الربانية النساكة المتألهة بعلم. فبنقول إن إيجاد طائفة المربي. مين هو المربي؟ قصدنا إيه بمربي؟ المربي ده لا بيخطب جمعة ولا بيدي درس ولا هو مشهور ولا حد يعرفه. هو قاعد في المسجد زي دكتور الطوارئ، بيتلقى الحالات، حالات الحوادث والإصابات. زي دكتور الطوارئ قاعد، جاي واحد عمل مصيبة وجاي عايز يتوب، يعمل معاه ايه؟ يقابله ازاي؟ ويهدئ من ربعه ازاي؟ واحد كان ماشي في طريق الضلال وربنا هداه وتاب عليه، وجاء أول يوم يلتزم. واحد فكر يعفي لحيته، جاي ده المربي ده قاعد في المسجد. وده إن شاء الله بإذن الله تعالى نيتنا في مجمع الربانية إن يبقى في دكتور الطوارئ ده موجود 24 ساعة، إن يبقى في نبطشيات كل يوم شيخ 24 ساعة موجود، لا يخلو هذا المسجد من شيخ أبدا. الشاهد إيه؟ إن وظيفة المربي ده إيه؟ مش بس تلقي الحالات. صليتوا على الرسول صلى الله عليه وسلم. بنقول احنا بعض الدعوات، انا قلت الجمله دي المره اللي فاتت، ان بعض الدعوات بتأمر بالمعروف ولا تنهى عن المنكر، وهذا نص الدين بس. انه يجيب الناس من الشارع ويدخلوا الجامع ويسمح له ان هو يروح يدخن سيجاره، ويجيب الناس ويوقفوا يصلي ويسمح له ان هو يخرج يتكلم في التليفون او يعمل كده. مش احنا. الدعوة الربانية قلت 100 مرة إن المدرسة الربانية نقتفي أثر النبي صلى الله عليه وسلم حذو القزة بالقزة. لذلك دعنا من العاطفيات الحالمة ولنأخذ بالحديات الحاسمة. بمعنى زي ما قلت كده في الدور، اللي عايز يتربى أهلا وسهلا، اللي شايف نفسه مش محتاج تربية ما يجيش، بمنتهى البساطة. فنرجع نقول ايه؟ ان بعض الدعوات بيفكر ان هو ادب، جاب الراجل من الشارع ودخله المسجد بس. وده قلت زي قضية المرأة اللي حامل وتعبانة من الحمل، تقول امتى اولد واستريح، وهي ما تعرفش انها بعد ما تولد هيبدأ التعب. فنفس الشيء، مش مهمتنا ان احنا نجيب الراجل من الشارع. لما جايب الراجل من الشارع دي ايه؟ سهلة، دي البداية. لكن التعب كله بعد ما يدخل لي هنا ابدا بقى اشتغل عليه. ده شغل المربي.
عشان كده كنت بقول مشروع الأخ الواحد. كان الكلام ده من سنة 89. مشروع الأخ الواحد قلت إن عايز كل أخ يجيب أخ واحد في السنة، واحد كل سنة، مش كل يوم، واحد في السنة. مشروع الأخ الواحد. مشروع الأخ الواحد ده إنه يجيب واحد السنة، بس في خلال السنة يكون خلاه وصل لدرجته، بقى زيه. في خلال السنة بقى طالب علم، في خلال السنة بقى عابد، في خلال السنة بقى تقي، في خلال السنة بقى محب لله ورسوله، في خلال السنة بقى صاحب منهج سلفي، بقى سلفي. هو ده المربي. احنا قلنا كان سر نجاح سيدنا النبي صلى الله عليه وآله وسلم. استغفر الله العظيم، الجملة دي غلط، امسحوها. انا بقول ان كان النبي صلى الله عليه وسلم يهتم جدا مش بكثرة العدد. اهم حاجة في الناصح الامين، المربي الناصح الامين، ان هو ينقي. سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم في اول الدعوة كان بينقي هو بيدعي مين. لذلك في الدعوة الخاصة اللي دي شغلة المربي شغلته ايه؟ دعوة خاصة مش دعوة عامة. احنا قلنا ما بيخطبش وبيديش درس، ده بيربي فئة. فكان في الدعوة الخاصة سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم ما دعا رجلا قط إلا وأسلم. في الدعوة الخاصة يعني لما كان ينقي سيدنا أبو بكر خلاص انتهى، سيدنا عثمان خلاص انتهى، اللي الرسول يحط عينه عليه يسلم. ليه؟ بينقي. عشان كده بقول كن دايما في دعوتنا من زمان قوي لا تشغل المشغول. ده مش شغلتي. انا شغلتي على مين؟ على المقتول اللي جايني عايز يتوب. عشان كده الناس اللي خدوا كتاب الربانية، كتاب المدرسة الربانية، تلاقي ايه؟ ان الفئة المستهدفة عوام المسلمين والمبتدئين في الالتزام. دول شغلتنا. مش شغلتنا على طلبة العلم ولا على الدعاء ولا على المشايخ. دول مش شغلتنا. يقول لي الكلام ده ينفع لطالب علم؟ يا عم انا ما بكلمش طلبة العلم، انا بكلم الناس الغلابة اللي على قدي، بقول لهم صلوا على النبي واعبدوا ربنا. دي شغلتي. مش عاجبك الكلام ده ما يلزمكش. الحمد لله رب العالمين، ربنا اقام الحجة على العباد، قل فلله الحجة البالغة. عايز طالب علم روح للشيخ اسحاق، روح للشيخ محمد حسان، روح لفلان، روح المدرسة الفلانية، روح المعهد الفلاني، ابقى شيخ لوحدك على الكتب انت حر. لكن احنا مش بتوع كده. احنا هدفنا ايجاد العابد، طائفة الايه؟ العباد. كان طول عمر الامة فيها طائفة العلماء وطائفة العباد. في زماننا ده طائفة العباد دي وقعت، مش قلت، انمحت. فين هم العباد؟ مفيش. فعايزين البداية بس في ايجاد هذه الطائفة. الطائفة دي مش هتوجد في يوم وليلة. يعني مش انت عشان حضرت درسين 3 وبقيت تقوم الليل وبتقرا القرآن بقيت عابد. مش ده عايز لها 20 سنة ايجاد جيل من العباد. فعايزين بس الاول بداية المدرسة الربانية، بس هذا الهم ايجاد هذا النموذج اللي هو عباد. عايز اشوف اللي لسانه استغفر الله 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 بيعمل له 100,000 في اليوم. العابد اللي هو بيختم القرآن كل 3 أيام، بيقرأ كل يوم 10 أجزاء. العابد اللي هو رجليه ورمت ودماغه اتقرحت ورقبته وجاله ديسك من طول السود. العابد قلت ان احنا في هذا الزمان بنواجه حواه، سحرة، مجرمين. يعني لما تشوف التخطيطات والكلام اللي بنسمعه كتير على موضوع 30/6 ده، قال الناس دول عايزين ايه؟ بيعملوا ايه؟ دي تخطيط ومكر وكيد قال لا، عشان تواجه دول بربنا محتاج تتحمل.
حاجة تانية. ما انت اذا كنت عاصي ومقصر مش هتقدر تواجه الاشكال دي، صح ولا لا؟ لان لو عشان يبقى ربنا معاك وينصرك مش انت مش دي الامه اللي تنصر. فعايزين تكون دي النواه والبدايه. فهمت يعني ايه مربي؟ فهمت ايه قصدنا من ايجاد مربي وصناعه مربي؟ صناعه المربي اللي هو اللي بيحب الخمول لا يحب الشر، ويحب الستر لا يحب الظهور. قاعد في المسجد كل مهمته زي ما قلنا كده، عنده 5 6 10 بيربيهم، بيتنقل بيهم في مدارج الإيمان. أبدأ أول حاجة أعلمه إزاي يصلي. أول حاجة في الصلاة النية. فهبدأ المربي هيبدأ أول حاجة يعملها في حياته إنه يعرف المتربي ده إنه له قلب. أنت تعرف إن لك قلب؟ يقول لك آه. يقول لك لا والله ما أنت عارف. أنت ما تعرفش إن ليك قلب. قلبك ده إزاي نقدر نحرره؟ دي البداية. أول حاجة لابد من مرب ذو بصيرة يحسن الانتقاء والاختيار، ينقي المتربي اللي هيربيه. 2 يحسن الانتقاء والاختيار، يعرف ازاي يدخل له. القصة ذكرناها كتير بس أنا ناسيها دلوقتي. إنه لما دخل شعبة ابن الحجاج أمير المؤمنين في الحديث البصرة ولا الكوفة ولا فين مش فاكر، وكان فلان من الناس قاطع طريق. دخل شعبة وانجفل خلفه أهل الحديث، فقال وهو يجلس على حافة الطريق: من هذا؟ قالوا شعبة. قال وما شعبة؟ قالوا محدث. قال وما محدث؟ قالوا يروي أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقام إليه وأوقف، كان شعبة راكب حمار، أوقف الحمار وقال له: أنت تروي حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال نعم. قال حدثني إذن. فنظر إليه شعبة قال: امضي لشأنك، حدثني. تعرف المحدثين كانوا ايه؟ كنت لسه امبارح طول الليل، مش طول الليل، في جزء من الليل يعني بقرأ سيرة الأعمش. فالأعمش ده يعني كان كان عنده كلب بيطرد به أهل طلبة الحديث. فلما مات الكلب قال: إنا لله، مات الذي كان يأمر بالمعروف وينهى عن المنكر. الشاهد إيه؟ إن شعبة مبصره كده لا يحدثون إلا، كان الأعمش من كلماته قال: لا تقلدوا الخنازير اللؤلؤ، لا تعلموا أولاد السفهاء العلم. العلم غالي، مش أي حد. عمالين نقول مجلس خاص مجلس خاص، مش فايدة. فالشاهد إيه؟ إنه العلم غالي. فشعبة بصله كده: أنت مين عشان أقول لك؟ فراح مطلع من جيبه مطوة كان اسمه مشرط، فوضعه في خد شعبة وقال: حدثني وإلا جرحتك. هتقول ولا شضب وشك؟ حدثني وإلا جرحتك. فأنزل يده، منزل له المشرط كده بالراحة، وقال: حدثني فلان عن فلان قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى إن لم تستحي فاصنع ما شئت. فخضع لها وانكسر ومشي، وقال: أين أعلم أهل الأرض؟
الإمام مالك في المدينة، فترك بلدته ومضى إلى المدينة ولزم الإمام مالك، وكان أروى الناس في الموطأ بعد كده، ولكنه لم يروي عن شعبة إلا هذا الحديث. هو ده الحديث الوحيد اللي سمعوا منه. الشاهد إيه؟ لما انتهى هو من الإمام مالك وأراد أن يرجع مرة ثانية ليلقى شعبة، وهو داخل الكوفة لقى شعبة مات، فلم يروي عن شعبة إلا هذا الحديث. الشاهد إيه؟ إن شعبة قدر يقول له الحتة اللي إيه؟ اللي تكسر قلبه، اللي تخليه يخضع. فلذلك بنقول إن المربي أهم حاجة في شغلته إذا كان ذا بصيرة إنه يعرف الدخلة، مفتاح القلب، إزاي يعرف يدخل له ويدخل قلبه ويفتح قلبه. سبحان الله العظيم. على مدار رحلة الدعوة دي كلها 35 سنة أكتر، ناس كتير جدا يجي يقول انت كنت سبب هدايتي، لكن قلما اتفق اثنان، ده يقول انا سمعت كذا، وده يقول انا سمعت كذا، وده يقول انا سمعت كذا، والكلمة الفلانية كل واحد كان له سبب. فلذلك انت محتاج انك انت، بقول ان ده بفضل الله عز وجل وحده. يعني انا قلت كده كتير ان انا ما كنتش في يوم من الايام لا بخطط ولا بحلم حتى ان كلامي يوصل للناس. ده طفرة الشرايط دي طلعت من عند منين؟ من عند ربنا سبحانه وتعالى. والتلفزيون ده فتح منين؟ من عند ربنا. لو سمعتوا كلام ناصر القمر وسلمان العودة وسفر الحوالي اول ما حصل البث المباشر ده الفضائيات، التحذير منه كنت تتخض وتقول يا رب انتقم من اللي بيعمل كده. بقى البث المباشر نعمة من الله بالنسبة لنا لما اشتغل فيه الإسلاميين. الشاهد ايه؟ انك انت لازم تبقى ذو بصيرة، تختار الشخص وتختار الكلمة والمدخل. طب السؤال، اجيب البصيرة دي منين؟ بتتباع فين؟ اعملها ازاي؟ لا يرزق البصيرة قط إلا الذي له حال مع الله، حال صحيح مع الله. اوعى تفكر انك انت هتنفع مربي الا اذا كان بينك وبين ربنا معاملة، الا اذا كان بينك وبين ربنا ايه؟ معاملة. واحنا قلنا كتير برضو ومهم جدا، ضيفها دي كمان يا عم اشرف، ان المربي لازم يعرف يقول قصص. رواية القصة مهمة جدا، لذلك كانت من أساليب الدعوة النبوية، بل من أساليب القرآن والسنة مليانين ايه؟ قصص. بس القضية في فن رواية القصة، ان المربي يعرف يقول قصة يقولها بطريقة صحيحة، يقولها بطريقة صح تلمس قلب المتربي لتؤثر فيه، ويبقى فيه نقط في خلال القصة، هي النقط دي هي اللي بتكون سبب هدايته ان شاء الله. فتعالوا بقى نقرأ في كتاب أتوب. واعلم أخي التائب أنك تطلب السعادة وتروم النجاة. رغم أن أنا بأكثر الكلام بالعامية، اللي تلاقي في أثناء الكلام بالعامية جمل لغة عربية فصحى ممكن تتخيل أنها تبقى عالية شوية على السامع. مهم الكلام ده. مش معنى أن أنا بتكلم باللغة العامية أن أنا بدعو الناس أنهم يتكلموا بالعامية، لا، ده احنا بنقول للناس التزموا باللغة العربية الفصحى، بس أنا بتكلم بالعامية على قد اللي سامعني وبرقى بيه واحدة واحدة. عشان كده ما حدش يقول لي وتروم النجاة، ما بلاش كلمة تروم دي لأنها هتبقى صعبة، لا، ده
احنا لازم يتخلل كلامنا هذه الجمل في اللغة العربية الفصحى عشان أقول له اترقى بأسلوبك شوية شوية واحدة واحدة. وعلى ما ختها يبقى أنك تطلب السعادة وتروم النجاة وترجو المغفرة. والله جل جلاله يقول وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى. يبقى عندنا في 4 شروط. حط خط تحت تاب 2، آمن 3، عمل صالحا. حط دايرة حوالين ثم، لأن ثم دي وتكتب جنبها للترتيب مع التراخي. لغويين لما بيتكلموا في حروف العطف الواو ثم والفاء يقولوا الواو لمجرد المشاركة. حضر زيد وعمر 2 جم، مين اللي جه الأول مين اللي جه الثاني، جم بعد فترة بينهم وبين بعض قد ايه، دي مجرد مشاركة الواو. أما ثم للترتيب مع التراخي. للترتيب مع الايه؟ يعني ايه مع التراخي يا سيدي عطوة استاذنا في اللغة العربية؟ يعني ايه التراخي؟ يعني واحد بعد الآخر لن يشترك في فترة بعد فترة مع التراخي. يعني لما أقول جاء سيد ثم رفعت، ثم رفعت يعني رفعت جه بعد منه بفترة. عشان كده الفاء للترتيب والتعقيب، إنه الاثنين جه الأول جاء سيد فرفعت، يبقى سيد دخل ورفعت وراه على طول في إثره مباشرة. عرفت الواو لمجرد المشاركة، ثم للترتيب مع التراخي، الفاء للترتيب والتعقيب. للترتيب والتعقيب يبقى ثم هنا للتراخي. يبقى قضية ايه؟ ان الهداية بتيجي بعد مرحلة من تاب وآمن وعمل عملا صالحا. وصلت؟ الهداية مش ان هو النهاردة تاب يبقى ابتدى، لا. الهداية امتى؟ التاب وآمن وعمل عملا صالحا ثم اهتدى. ثم دي لسه قدامها مرحلة ثالثة. فالتوبة أخي التائب هي ملاك أمرك، هي مبعث حياتك، هي مناط فلاحك. يقول ابن القيم عليه رحمة الله منزل التوبة أول المنازل وأوسطها وآخرها. إن شاء الله في درس المغرب الليلة دي في محركات القلوب إن شاء الله هنتكلم عن كلمة منزل دي. درس العشاء قصدي إن شاء الله بعد العشاء في مسجد رب العالمين إن شاء الله هنتكلم عن كلمة منزل دي. إن الآن لما بقول منزل على طول دماغك بتروح للبيت اللي أنت ساكن فيه، لكن في اصطلاحنا هتبقى كلمة منزل المنزلة اللي ليك عند الله. المنزل المكانة اللي انت نزلت فيها. المنزل يعني هنقول منازل السائرين، ان احنا على الطريق في استراحات، كل استراحة من دول اسمها ايه؟ منزل. انت ماشي في طريق الى الله عز وجل، والطريق لربنا طويلة من طبيعة الطريق. واوعى تقول كده للمتربي، اوعى تقول له ان الطريق طويل. وعشان كده عايزين يتعلم المربي ان مش كل حاجة تتقال ولا كل اللي تسأل عنه اجاوبه. دعوتنا حفظ المنازل. قلنا قبل كده كتير الدعوة قضية لها بداية ولها نهاية، وبينهما مراحل
تقطع بروية، والقفز على أسوار المراحل يؤدي إلى السقوط بينها. ده قضية. عشان كده يا جوهري بقول إن في ناس شغالين في الدعوة ما لهمش دعوة، حقيقي ما لهمش دعوة. هم مالهم ومال الدعوة؟ إيه اللي فاهمهم في الدعوة؟ ولا عمره فاهم حاجة. ما تزعلوش مني الناس اللي قاعدين معانا النهارده، انت قعدت مجلس زي ده لتعليم الدعوه قبل كده؟ فعشان كده بقول كده، انت شغال بايه؟ بتعمل ايه؟ بتجيب منين؟ ما تنفعش الشغل، ما ينفعش كده. الدعوه دي علم مخصوص، له علم مخصوص لازم تتعلم. عشان كده كتير من اللي شغالين في مجال الدعوه بيفسد أكثر مما يصلح. بيفسد. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا عباد الله إن منكم منفرين، إن منكم منفرين. عشان كده بقول كده إن الداعي، إن المتربي لما يجي مش لازم أقول له من الأول خلي بالك الطريق لربنا طويل، اوعى تفكر إنك هتلاقي الخشوع من أول يوم. لا، ده الخشوع ده عايز 20 سنة عشان تبقى خاشع. هيفقد الأمل، ييأس. بالعكس، احنا قلنا المرة اللي فاتت إن ربنا جل جلاله من رحمته وحكمته ولطفه وهو القوي العزيز، إن المبتدئ في الطريق إلى الله ربنا بيديله في الأول شوية هدايا. مش كده؟ قلنا كده زي ما بتروح عند البقال، يوم البقال يقول لك إيه؟ دوق دي، ويدور لك حتة جبنة رومي وحتة جبنة بيضة وزيتونة وحتة حلاوة طحينية، يدوقك. لو قلت له اديني كيلو من دي يقول لك ايه؟ ادفع بقى، ادفع. صلى الله عليه وصحبه وسلم. فهي دي القضية، ان يبقى مبتدئ في الالتزام لسه داخل وحاسس بالأنس بالله، يقول لي انا حاسس بحاجة جميلة جدا. والمعنى ده يعني عجبني جدا لما اخويا في اول طريق الالتزام قاله لي فعلا. قال حاجه انا ما كنتش اقدر اعبر عنها كده. قال لي ايه؟ انا حاسس بحاجه جميله جدا جدا، والاحلى منها ان انا حاسس ان انا خايف لا تروح مني. احساسه انه خايف انها تروح منه، ده معنى زي ما بقول كده انا ما كنتش اعرف اعبر عنه. وده اللي حصل. يعني لما تشوفه دلوقتي بقى حاجه غير الاول. ليه؟ راحت. ما وصله، بس كان في الاول ايه؟ دواو. ده مش اكل. لكن لو عايز الانس اللي انت حاسس بيه ده يجي بالشغل بقى، بالشغل، بالعباده، عايز له. فعشان كده مش مطلوب ان انا اهدم المتربي الاول، ان انا اقول له خلي بالك اللي انت حاسس بيه ده هيروح. وده عيب الشرايط، انها سمعت الناس الكلام اللي المفروض ما يسمعوش ده، ان عمم دلوقتي. لكن المفروض ما يسمعوش المتربي في البدايه. ما ينفعش ان انا اقول له ده كل ده هيروح خلي بالك، لا لا لا، وانما اقول له رائع، ما شاء الله عليك، الله يكرمك، شد حيلك، شد حيلك وربنا يديك اكتر. فمنزل، احنا قلنا لازم نفرق بين الحال والمقام. الحال بيروح، الحال زي البكاء. عشان كده قلت لك ان الحال لا يعلم. يعني انا ما اعرفش اعلمك تبكي ازاي، لكن اعرف اعلمك تخاف ازاي، واذا خفت تبكي. ما ينفعش اعلمك تبكي ازاي، وانما اعلمك الرجاء، قوة الرجاء في الله. ولما يقوى عندك الرجاء فيه تبكي، لان الرجاء مقام والخوف مقام والحب مقام، لكن البكاء حال، ورقة القلب حال، والخشوع حال، والانكسار حال. فرقت من الحال والمقام. نكون عندك يا رسول الله كأن رأي عين. الرسول سمى ده ايه؟ حال. قال لو تدومون على الحال. فكلمة الحال كلمة شرعية صحيحة، كلمة سنية مش صوفية. الرسول قال لهم لو تدومون على الحال التي أنتم فيها معي لصفحتكم الملائكة على فرشكم وفي الطرقات. يبقى الحال بيجي ويروح، أما المقام
يحصل فيه الرسوخ والتمكين. لكن المقام مش دايم برضه، ممكن تقع عن المقام اللي انت فيه. فالتوبة من المقامات اللي هي بنسميها المنازل، منزلة. فمنزلة التوبة من المنازل التي يحتاج إليها السائر في أول الطريق وأوسط الطريق وآخر الطريق. التوبة يعني بنقول إيه أحيانا؟ مثلا أول الطريق ده إيه يا جماعة؟ أول الطريق إلى الله اليقظة. إن الإنسان ينتبه، انزعاج القلب لروعة الانتباه من ركضة الغافلين. كان العبد في هذه الدنيا في نوم الغفلة، قلبه نائم وطرفه يقظان، عينيه مفتحة وماشي بس قلبه نايم. فأذن به مؤذن النجاح، ربنا أراد له إن هو ينتبه. الشيخ حسين جزاه الله خيرا فكرني بقصة من أعجب القصص اللي أنا شفتها في حياتي. الكلام ده كان زمان قوي، مش فاكر إمتى، بس كان في واحد شخص جاني حكى لي القصة دي، وكان ساعتها لما قلت القصة كان حي يرزق، كان معانا في المسجد. بيقول إن هو كان ما بيحبش الدين. الدين ده خنقة، يعني الواحد ما يدخنش ولا يشرب خمرة ولا يمشي مع نسوان ولا يتفرج على أفلام. ده إيه ده؟ أنا لا أتصور الحياة بالطريقة دي. فقدر الله عز وجل إنه في يوم ماشي في الشارع بعد صلاة الفجر، خارج مسافر، فماشي على رجله، فهو ماشي جت عربية من وراه خبطته خبطة جامدة، طار لفوق ونزل على كبود العربية، راح مديله كمان واحدة طيره قدام 5-6 متر. هو اللي بيحكي والعهدة عليه. يقول اللي حصل إن أنا رحت في إغماءة، بس أنا سامع، عينيا مغمضة وجسمي لا أتحكم في شيء منه غير الحاسة الوحيدة اللي شغالة سامع. فجم الناس 3-4 شباب وقلبوا فيا، مات، ده مصيبة، نعمل فيه ايه ده؟ فقالوا لبعضهم احنا قريبين من شريط القطر، تعال نحطه على شريط القطر، القطر هيعدي يفرمه ونبقى خلصنا من الموضوع. قالوا راح شايلين اللي هيلة بيلة وراحوا حاطيني على شريط القطر، حطوا رقبتي على القضيب. قالوا انا سامع بيعملوا ايه وحاسس، حطوني على القضيب، لكن لا قادر اتكلم ولا قادر اتحرك، الشلل تام. قال لي فضلت كده نص ساعه ولا مده يعني، لحد ما سمعت القطر جاي وانا دماغي على القضيب. فمن قلبي قلت يا رب تبت، من هنا ورايح احبك خلاص، انت شايفني فانقذني وخلاص. تبت، الرساله وصلت. قال فوجئت، راح جاي واحد بيبص كده يخرب بيت انت ايه اللي منيمك النومه دي؟ وراح نازل راح شايلني وراح حدفني بره فوق، والقطر عدى بعدها بثواني. قال الحادثه دي فوقتني، ردت الي حواسي تاني، فتحت عينيا واستفدت الدرس اني ما كنتش هتوب غير اما يحط رقبتي على القضيب. هو ده اللي بنقول بقى، ان احيانا مش هتوب غير اما ايه؟ يعني لازم يحط رقبتك تحت بني اسرائيل كده، واذ نتقنا الجبل فوقهم كانه ظله خذوا ما اتيناكم. في ناس كده ما بتتوبش غير بشلل، ما بتتوبش غير بسرطان،
عشان كده عايز اقول للتايب ايه؟ تعالى بالراحه، تعالى بالراحه. منزلة التوبة أول المنازل وأوسطها وآخرها، فلا يفارقه العبد السالك ولا يزال فيه إلى الممات وإن ارتحل. كنا بنتكلم عن اليقظة، إن ده أحد أسباب اليقظة. بعض الناس اليقظة بتجيله آية قرآن يسمعها، درس يحضره. بعض الناس اليقظة بتجيله بإيه؟ يحط رقبته على شريط القطر، أو يموت أبوه، يموت ربنا سبحانه وتعالى يقدر الموت على زوجته، على حد من ولاده، على كل دي أسباب الهداية اللي بنسميها أسباب الإيه؟ اليقظة. ينقظ أول حاجة اليقظة. اليقظة تاني مرحلة الفكرة، تاني المنزلة التانية الفكرة، إنه لما يتيقظ يبدأ يفكر. بعد الفكرة البصيرة يبدأ يشوف، بعد البصيرة العزم، يبدأ يعزم القصد، يبدأ يقصد. بس كل منزلة من المنازل دي لما بيعدي منها بيسيبها. يعني اليقظة خلصت، انتقل إلى الفكرة، بدأ يفكر. لكن التوبة معاه من الأول للآخر. يعني اليقظة ومعها التوبة، والفكرة معها التوبة، والبصيرة معها التوبة، والقصد مع التوبة، والعزم مع التوبة. فالتوبة أول المنازل وأوسطها وآخرها، فلا يفارق العبد السالك ولا يزال فيه إلى الممات وإن ارتحل إلى منزل آخر ارتحل به واصطحبه معه ونزل به. فالتوبة هي بداية العبد ونهايته، وحاجته إليها في النهاية ضرورية، كما أن حاجته إليها في البداية كذلك. خلاص انتهينا من الصفحة دي، جزاكم الله خيرا. خدتوا 5 دقايق زيادة. ألقاكم الأسبوع القادم إن شاء الله مقدر. السلام عليكم ورحمة الله.